البنات، مرحبا بكم مرة أخرى في قناة لمسة من بيتي مع أم ريتاج. نهار جديد وفيديو جديد على القناة. والفيديو ديال اليوم اقتصادي كما عودتكم. غنحضروا من خليط واحد جوج الانواع ديال البسبوسه. واحد البسبوسه اللي كتجي لذيذه ورائعه وراقيه، بسبوسه بكريمه الحامض في المول العجيب، والبسبوسه بالمندري والكوك. وندوزو المقادير على بركه الله كما كتشوفوا في الصوره. عندي جوج ديال اليوغورت صغار بنكهه الفاني، عندي جوج ديال البيضات راه تما غير حيتاش بيضه وحده لقيت فيها جوج ديال الصفار، عندي 3 الكيسان السميده، كاس ديال الحليب، كاس ديال السكر سنيده، نص كاس ديال زيت المائده عفوا، قبيصه ديال الملحه، عندي جوج ديال الخمارات اوفانيه. هادو بالنسبه للمقادير الاساسيه. بالنسبه للتنسيم عندي قشور حامضه مع عصير حامضه يعني ربع كاس، وعندي نص كاس ديال البرتقال مع جوج معالق ديال الكوك. بالنسبه لطريقه التحضير، عندي واحد الاناء اللي غادي ندير فيه قبيصه ديال الملحه، غندير فيه جوج بيضات، غندير فيه كاس ديال سنيده، وكتبقى الحلاوه على حسب الذوق حيت هاد البسبوسه يعني باقيين غادي نسقيوها، فكاس ديال سنيده راه كافيها وموفيها. عفوا. صافي البنات، غادي نخلط هاد السنيده مع البيض حتى تذوب ليا. من بعد غادي نزيد ساشي بسكر الفاني. هذا كيبقى اختياري، يعني اللي متوفر ممكن يديروا، اللي ما عندوش ماشي مشكل حيت غنسمو البسبوسه ديالنا من بعد لجوج النكهات. هنا غادي نضيف داك نص كاس ديال الزيت، ممكن اللي بغى يضيف كاس فممكن، انا اكتفيت بنص كاس، ما كيعجبنيش الكيك اولا البسبوسه تجي مزيته بزاف. صافي غادي ندخل داك الزيت ديالي مع السكر والبيض مزيان ونخلط، وندوز نضيف كاس ديال الحليب اللي انا دفيته حيتاش ما كانش عندي، ما كنتش خرجته من الثلاجه. الا كان عندكم حراره المطبخ فما تحتاجوا شيء انكم تدفيوه. صافي دخلت داك الحليب ديالي وغادي ندوز باش نضيف جوج ديال اليوغورت بنكهه الفاني. انا هنا استعملت اليوغورت يعني الحجم الصغير، اللي ما عندهاش تستعمل الكبير، انا غير حيتاش كان متوفر هذا في الدار يعني صغير استعملته. استعملت انا هنا ديال الفاني. كما ممكن انكم تستعملوا نكهه الموز، حتى هي كتعطي نكهه رائعه للبسبوسه او للكيك. صافي غادي نخلط هاد دانون ندخلو في الخليط حتى ينسجموا ليا العناصر كلها، وندوز باش نضيف السميده ديالي. هنا عندي 3 الكيسان اللي غربلتهم من قبل، السميده الرقيقه غادي ندير فيهم بالتدريج. درت الكاس الاول وندير الكاس الثاني، غادي نخلط يعني ندخل الكاس الثاني ونضيف جوج ديال الخمارات من وزن 8 غرام، يعني في المجموع 16 غرام. اللي عندها الخماره ديال العبار فممكن دير جوج ديال المعالق صغار عامرين. صافي غادي ندخل هاد الخميره الكيميائيه ديالي في الخليط ونضيف الكاس الثالث بالتدريج. هاد المقادير البنات يعني الا درتوهم بالتطبيق يعني بالحرف فإن راه كيدخل لكم 3 الكيسان كافيه. 3 الكيسان السميده كلها كتدخل لكم في هاد المقادير اللي عطيتكم يعني. وكيبقى يعني السميد على حسب الخليط، على حسب يعني البيض واش كبير واش صغير، على حسب الزيت شحال غادي ديروا. المهم هاد المقادير جابوا البسبوسه رائعه رطبه مهويه مقطنه، ما كتجيش ناشفه. صافي هذه هي المرحله الاولى. ممكن تكتفيوا بهكا وتدخلوها للفران في المول كبير اولا لي مول صغار. انا هنا قسمتها لجوج ديال الانصاف، غادي نقسمها لجوج ديال النسمات كما كيتوضح لكم في الفيديو. الجزء الاول غادي نضيف ليه جوج معالق ديال الكوك، ما يعادل نص كاس ديال العنبه، وغادي نضيف ليها نص كاس ديال عصير المنداري او عصير البرتقال اللي توفر لكم. غادي نخلط عفوا، وغادي نديرهم في هاد الليمون اللي عندي مربعين بعد ما دهنتهم ورشيتهم بالسميده. والجزء الثاني ضفت ليه قشر الحامضه اللي حكيت وربع كاس ديال الحامض ودرتهم في المول العجيب. هادوك ديال الحامض درتهم في ليمول ديال المول العجيب ودخلتهم للفران. دوزت نوجد السيرو اللي درت فيه كاس ديال السكر مع جوج كيسان ديال الماء ونص حامضه فوق البوطه حتى طبخوا مزيان. وفاش خرجت البسبوسه ديالي كان السيرو عندي بارد، سقيت البسبوسه ديالي كيف ما شفتوا. كنت كندير معلقه في كل بسبوسه وخليتها تبرد على جنب. ودرت نوجد كريمه الحامض اللي عندي فيها كاس ديال الحليب، معلقه كبيره ديال النشا،
عندي كذلك 2 معالق ديال السكر سنيده، اللي كتبقى سكر سنيده على حسب الذوق، عندي ربع كاس ديال الحامض، وعندي يوغورت بنكهه الفاني. درت النشا مع الحليب والسكر خلطتهم ودرتهم فوق البوطه حتى عقدت ليا الكريمه. من بعد حيدتها فوق البوطه وزدت ليها نص ربع كاس ديال عصير الحامض، وضفت ليها كذلك يوغورت بنكهه الفاني. اللي بغى يستعمل كذلك واحد الملعقه ديال الزبده الحيوانيه فممكن، انا ما استعملتهاش. وضفت هنا شويه ديال الملون الغذائي، انا ما كانش يعني متوفر عندي نكهه الحامض فدرت الملون الغذائي. الا كانت عندكم النكهه ديال الحامض ديك اللي كتباع يعني كتكون جيل فهي كتعطي النكهه واللون في نفس الوقت، فاستعملوا منها واحد راس معلقه. صافي غادي نخلط مزيان هاد الكريمه وندوز باش نعمر بها البسبوسه ديالي وهي سخونه. كيف ما غيتوضح لكم هنا البسبوسه ديالي من بعد ما بردت في ليمون وتشربت السيرو فحيدتهم كما شفتوا. هنايا استعملت ليمون ديال المول العجيب الصغار، اللي بغى يستعمل يعني في المول الكبير فممكن. صافي هنا غادي نعمر البسبوسات ديالي بهاد الكريمه البنات، كتجي الصراحه الله زوينه زوينه بزاف، كتجي رطبه ومهويه، والله القسم الا درتها ما بقات منها حتى شي حبه، يعني تنكلت في البلاصه تكالت. والتزيين البنات كيبقى تزيين اختياري على حساب كل واحد شنو متوفر، ممكن تخليوها هكا، ممكن واحد الكريمه سخونه ديروا فوق منها الخطوط من الشكلاط الاسود وتجروا على شكل ملفاي. كما ممكن انكم تعمروها بالديسير. انا حيت كانوا عندي الضياف وكنت مزروبه وحتى جاو الضياف عاد وجدتها بالزربه حيت ما كتاخذش الوقت، فما يعني ما كانش عندي الوقت اللي نتفنن في الزواقه. درت لها غير شويه ديال الفيرميسيل شوكولا في الاسود صافي. اللي عنده كذلك اللوز فممكن يحمروا لوز ايفيلي ويديروا تا هو كيجي رائع مع الحامض. وهذه هي الوصفه ديال اليوم والفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون نال الاستحسان ديالكم ونكون فدتكم ولو بالقليل. الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش دائما من الدعم ديالكم بلي لايك وبالاشتراك. اللي اول مره تشوف القناه ديالي فكنطلب منها دير اشتراك وتفعل الجرس باش توصل بكل جديد. ونضرب لكم موعد في فيديو قادم ان شاء الله على نفس القناه، ونقول لكم سلامه.